في وجع هنا؟ لا بس دي كل فين وفين برضه. كل وجع العمود الفقري بيأثر معايا مع فترة كده معينة. خد نفس. طلع. نفس تاني. طلع. اقفل سنانك، اقفل شفايفك، خد نفس كبير من مناخيرك. طلع من مناخيرك. فوق خالص. وصلت لغاية فين؟ رجلي صباع رجلي. عشان محدش حاسه في حياتي قبل كده. صور هو معايا زي ما انت. على وشك. حط وشك جوه. في وجع هنا؟ لا الوجع تحت سنة. هنا؟ تحت خالص. هنا؟ هنا وتحت لغاية اوكي. نفس كبير. طلعه. واو. نفس تاني. طلعه. دي بقى اللي وايزة من يمين. حاضر. ممكن ما تطلعش بس. فك. أنا فاكر خالص. اقعد ادي ظهرك لو سمحت. كده خلاص. كده؟ زق الكوع لورا. جامد. زق الناحية التانية. زق. يس. يس. اتفضل. وطي كده لو سمحت. واطي؟ يس كده يجيب حاجة من الأرض. ايه الأخبار؟ تمام. بص يمين وشمال. بص يمين. ايه الأخبار؟ تمام. أحسن؟ أحسن. يس. ولا كفر التاني مش عارف. واحد اثنين نفس كبير.
اقفل سنانك وشفايفك، خد نفس كبير من مناخيرك، طلعه من مناخيرك. يس، رحت لغايه فين؟ حلو قوي. بتاعت الرقبة دي اللي بتحس رد. هو رجلي حسيت بيه ظهري. نفس كبير، طلعه. نفس كبير، طلعه. آخر واحدة نفس كبير تاني، طلعه. نفس كبير، طلعه. يس. انا شفت البيت اللي عملت عليها ما طلعتش. مش لازم فيها لوك. ايه؟ مش هيجي جنبها اصلا. مش هيجي مثالك. خلي العملية من مكانها. والانابار حلو برضه. انابار. النهار ما بحبوش قوي، يعني مش بحبذه للناس. مش هقول عليك كده بس هو عارف. بص انا عايز اقول لك ان انا اكتر واحد مش فلكسبل في الحياه. ايه رايك اللي حصل هنا؟ لا حلو، انا ما عنديش مشكله ان انا اطبق نهائي، بس انا مش فلكسبل عشان لما تحس ان انا مش سايب انا سايب على الاخر. لا انا يدور خد راحتك خالص، خد راحتك خالص. بوم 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 بوم. الغازات دي ها؟ طب انا بقى عندي مشكله هنا طول عمري في نص ظهري. امي عندها فقره عامله كده. بص ارجع لي. حط ايدك على وسطك. لا بخاف ثانيه واحده. بصي اللي هو كده مفيش خالص. زق الكوع دي كوع. مشكلتي طول جامد. من وانا طفله صغيره 7 سنين يقول لي عندك ضعف في الفقرات. اوكي. لا بس ما تخافيش، الموضوع سيفتي، ما تقلقيش. حط ايدك الاتنين هنا. امشي مع ايدي. يعني امشي مع ايدي. بس كده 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 كده. فوق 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 فوق. اوكي قوم واقف. حط ايدك على دماغك. عشان بس الواحد اتخبط. امشي خطوة قدام. يس، ارجع عليا ورا ورا ورا. لا ايوه ايوه ايوه، فوق خالص. خد نفس كبير. طلع. نام كده يا جماعة. خلي رجلك بره ودماغك على نام على وشك. اوكي وبعدين نام على وشك، على وشك عادي. كده وين؟ يس. اوكي. حط ايدك قدام. طب خالص. نفس كبير. طلع. نفس تاني كبير. طلع. نايس. فيري نايس. اتفضل. قوم حرك كتفك. فرق. برافو عليك يا دكتور. حبيبي يا باشا. نفس. طلع. نفس. طلع. ماشي. فوق خالص. فوق خالص. نفس. طلع.
طلعوا. فوق خالص، نفس تاني كبير. طلعوا. نفس. طلعوا.